we are also, Indian companies are also investing abroad. They have invested $26 billion in the US, and they have created 60,000 jobs in the US. تكلمنا عن الاقتصاد الهندي والنمو والتقدم في الاقتصاد الهندي داخل الهند، وايضا حتى في خارج الهند هناك تقدم كبير، هناك استثمار في مختلف دول العالم. في الولايات المتحدة لوحدها هناك استثمار 26.6 مليار دولار، ومن سنة 2005 لحد الآن تم خلق 60 فرصة عمل في هذا البلد. In the case of United Kingdom, Indian companies are the largest employment providers after the British government. في موضوع الاستثمار في المملكة المتحدة تأتي الهند بالمرتبة الثانية بعد البلد المضيف اللي هي المملكة المتحدة في توفير فرص العمل. You see, the growth in India does not exclude the poor people in the countryside. النمو في الهند لا يستثني الطبقة الفقيرة. So the government has a special program of $7 billion annually to give employment to the poor people in the countryside. That's a special program. الحكومة خصصت برنامج لهذه الطبقة سنويا تستثمر 7 مليار دولار لتوفير فرص عمل لهذه الطبقة. And as this slide shows, even in the remote villages, we are bringing in connectivity, we are bringing in internet, we are making people use technology for the growth. كما تظهر هذه الصورة في أبعد القرى نحن نستعمل التكنولوجيا لربطها مع العالم الحديث ومع يعني مصادر القرار. This is an example of Indian engineering. The cheapest car in the world, designed in India, manufactured in India, and now exported throughout to the world. And it costs only $2,000. هذا مثال على التطور اللي بيصير بالهند. يعني $2 وهي السيارة الاقتصادية أكثر سيارة اقتصادية بالعالم. And this is the growth in the telecommunication. النمو في مجال الاتصالات نلاحظ يعني عدد المشتركين من الصورة. I mean, every month we are having 18 million subscribers being added. كل شهر يتم تقريبا يضاف إلى هذا العدد. In India and manufactured in India. وهذا الجهاز اللي هو مال الصيرفة أيضا تم تصميمه وتشغيله بالهند. ATM, but difference is it works on solar electricity, solar energy. هو جهاز مال يعني صراف آلي، ولكن الفرق عن باقي الأجهزة إنه يشتغل بالطاقة الشمسية. I was earlier talking about the shabaka, the special shabaka connecting the universities. And if you see this slide, it will show you why the international companies are coming to India and setting up research centers in India. كنا نتكلم عن الشبكة اللي تربط كل أجزاء الهند. الشبكة احنا كنا في مجال الاتصالات. هذه واحد من هذه الصورة واحد من الأسباب اللي تخلي الكثير من الشركات العالمية تأتي إلى الهند وتعمل في الهند. Including in the area of medicines. Today, after the American companies, Indian companies have the largest number of licenses in the US for medicines. إذا تكلمنا عن مجال الصناعات الدوائية في الولايات المتحدة اليوم، في نفس الولايات المتحدة اليوم تأتي الهند بالمرتبة الثانية من حيث عدد الشركات المرخصة لهذه المجال، يعني في هذا المجال من الصناعات. I mean, the reason why I have this slide, it shows that the European companies, the American companies are coming to India and manufacturing. Now, يقولون مثلا هذا العقد كذا المواد اللي يجيبها ما يصير يجيبها من الهند. هاي الصورة هنا تثبت انه الكثير من الشركات العالمية المعروفة مرسيدس، فورد، غيرها تيجي تفتح لها مراكز بحث وتطوير بالهند وتفتح لها مصانع بالهند. يصنعون البضاعة مالتهم اللي تعتبر على أساس أوروبية أو يابانية ويجون يصدروها للعراق. I mean, many of the companies which are taking the orders here, they go to India, they place the order in India, and then they say this is manufactured in Europe, wherever, and then they supply here. That's what I find is happening here. يعني كثير من الشركات هنا اللي تحصل على عقود اللي هي المفروض ما تجيب، يعني حسب العقد ما تجيب المواد مالتها من الهند، يروحون للهند ويجيبون الغراض من الهند ويقولون هذه تصنع في أوروبا.
City has been specially selected by Boeing to be its strategic partner. تكلمنا عن مدى ايماننا بالشباب الهندي. يعني شوفوا هذا مثال اخر انه شركه بوينغ اختارت 8 جامعات في العالم فقط ان يكونون شركاء استراتيجيين لهم. 6 من هاي الجامعات هي بالولايات المتحده، 2 منها خارج الولايات المتحده، واحده من عندهم بهاي المدينه بنغلور بالهند. And I don't know many of you are aware of India's space program, but India is one of the 6 countries which can launch its own satellite. أنا ما أعرف إذا يعني لكم علم مدى ضلوع الهند في المجال بالفضاء، لكن الهند واحدة من 6 دول فقط في العالم اللي تستطيع أن تطلق الأقمار الصناعية الخاصة بها ذاتيا. We have launched 68 Indian satellites and 35 satellites for foreign countries. تم إطلاق 68 قمر صناعي هندي من الهند و35 قمر صناعي أجنبي من الهند. And we have also sent a mission to the moon. وقد تم إرسال بعثة استكشافية إلى القمر. And all this done with Indian engineering and Indian scientists. وكل هذا تم يعني إدارته عن طريق علماء وإداريين هنود. Now, the Indian space program is not only for going to the moon, but it is also to benefit. Many patients go to India for treatment, and you must be wondering why they go to India for treatment. كثير منكم يعرفون أنه الكثير من العراقيين أو المرضى عموما يعني يذهبون إلى الهند لغرض العلاج، وأنتم تتساءلون لماذا يذهبون إلى الهند لغرض العلاج. My answer to that is that it's not only the patients from Iraq, but also patients from the US, from Germany, from Europe, from UK, from everywhere they are going to India for treatment. الجواب أنه لم يذهبون لتلقي العلاج في الهند. Last year, more than 200,000 international patients went to India for treatment. السنة الماضية 200,000 مريض من مختلف دول العالم راحوا للهند لتلقي العلاج. And they have come even from South America, from Brazil, from Panama, from Malaysia, from Europe. وقد جاءوا من مختلف دول العالم، من أمريكا الجنوبية، بنما، البرازيل وغيرها من أوروبا. Now, my invitation is to Iraq also to become a partner with India in this emerging new horizon. فالآن شكرا جزيلا. شكرا جزيلا لسعادة السفير، شكرا للأستاذ أيضا. Cultural ambassador. عندما قلت إني زرت جامعة بغداد والجامعة التكنولوجية، قد تأثرت بما رأيته في هذه المكانين. فحقيقة شفت نفسي إنه أنا بالفعل سفير ثقافي لبلدي. In fact, I think some of the regular visitors to my house, my friends, they are essentially professors from the universities. وأعتقد إنه بعض الأصدقاء الدائمين، الزوار الدائمين لمقر إقامتي في العراق من المدرسين في الجامعات. We are giving 55 scholarships annually for doing PhD in India. الهند تمنح في السنة 55 منحة دراسية للطلاب العراقيين. We are also offering 120 training slots in different technical fields for Iraqi government employees. وكذلك الهند تعرض أو تقدم 120 مقعد للموظفين العراقيين للتدريب في الهند في مختلف المجالات. And there are large number of Iraqi students studying in India. وهناك عدد كبير جدا من الطلاب العراقيين يدرسون بالفعل في الهند. And from our side, we try to facilitate their admission in the school, the colleges. ومن جانبنا نحن يعني نحاول أن نسهل مسألة انضمامهم، يعني قبولهم في الجامعات ومباشرتهم الدوام. Now about universities coming to Iraq. See, they want to come, they want to cooperate. If you look at Dubai, for example, the Dubai Knowledge City was created basically by Indian universities. ولكن عندما ننظر إلى مسألة مثلا قدوم الجامعات الهندية إلى العراق، إذا قارنا هذا المثال بما حصل في دبي من مجيء جامعة هندية إلى دبي التي هي استكرت. This is something which we can look at, but maybe a lot of things would need to be made more simpler and more easier
for them to come here and start working, including some basic issues like visas. هذا الموضوع ممكن الحلول، ولكن يجب أن يكون هناك تمهيد مناسب لهذا الموضوع. الكثير من الأمور يجب العمل عليها، بما في ذلك ما يسمى التأشيرة. The second point which you said is about Indian companies coming. I must confess, Indian companies which are working in Iraq are very happy with the people. They are extremely happy with the people of the country. بالنسبة لمسألة حضور الشركات الهندية للعراق، أحب أن أوضح بأن الشركات الهندية الموجودة في العراق بالفعل هي يعني سعيدة في تعاملها مع العراقيين، مع الشعب العراقي. They really appreciate the love and affection which they are getting from the people they are working with. وهناك تقدير كبير لما يعني ينالهم من تعاطف من جانب الشعب العراقي. But sometimes their experience is not satisfactory. They feel that their skills are not being appreciated by the concerned ministries. ولكن في كثير من الأحيان يعني هناك مسألة من عدم التقدير، يعني يشوفون إنه الوزارة المعنية لا تقدر الكفاءات اللي جاءت الشغل في العراق. I'll give an example. We were talking of electricity before. There is an Indian company called BHEL. BHEL is a company which is supplying to almost 35-40 countries in the world. It is a $20 billion company. They are employing something like 75,000 employees they have. It's a huge company. But then here the Ministry of Electricity said, no, we don't want BHEL. يعني سأعطي مثال. توجد شركة هندية تسمى BHEL. هذه الشركة تعمل في 35 أو 40 بلد في مختلف أنحاء العالم، وميزانيتها تفوق $20 مليار، وهناك 70,000 عامل ومهندس يعملون في هذه الشركة. فشركة بهذه الإمكانيات تعتبر من الشركات العالمية الرائدة، ولكن عندما حضرت هذه الشركة للعراق قال العراق بهذه الشركة لا. I mean, Ministry of Electricity said no, we don't want this company. يعني وزير الكهرباء قال لا نريد هذه الشركة. Now, what happens is this message goes to other Indian companies, and so they feel, is it worth it? Should we spend our time and effort to come here? No, I'm being very frank. I'm being very honest. فاللي حصل يعني بالتأكيد إنه هذا الشيء إذا حصل مع شركة رائدة مثل هذه الشركة، فهذا الخبر سينتقل إلى باقي الشركات، وباقي الشركات ستتساءل هل الأمر يستحق أنه نذهب إلى العراق ونتعنى I think it's much better to deal with us, National Commission, Investment Commission. We can supersede all official documents and formalities, and to welcome very well your society or company. Just to come to us, we can give you all facilities for your company. So thank you so much. I will respond to the second question which he had asked about. First is, I think there's a misunderstanding. In India, we don't use oil for producing electricity. أكو سوء فهم. إحنا لا نستخدم النفط لإنتاج الكهرباء. We use thermal, which is coal. We use hydropower, and then of course we use nuclear energy, and we use gas. No, our target. هذا رقم يريدون يوصلوا له، يعني هذا رقم يريدون يضيفوه فوق الموجود. 150,000 الموجود كم؟ total energy. يعني he want to add 150,000. Now how much they have? Actually, we want to add 250,000 megawatt of power. But because it is too expensive, so we are starting with 150,000 megawatt of power. How much they have? I think, I'm not
not sure, we must be having like 200,000. We have, India has companies which produce more than 75,000 megawatt of power. There are many companies in the private sector which produce 15,000 megawatt of power. لست متأكد من الرقم اللي كم الآن يوجد من الكهرباء. أكمل. Energy which is produced is going to create more jobs. It is going to create better facilities for the people. And so the poor people are going to become middle class. So why should it be something bad? يعني الطاقة النووية هي متعددة الاستعمال حسب الاستعمال. كيف يستعملها كيف تستعملها الدولة؟ فالاستعمال اللي موجود بالهند هو لصالح الشعب. شنو اللي راح يأثر على الطبقة المستضعفة؟ Yeah, I mean, as I said, it's also in, how does it matter? I mean, how does it affect the poor in the country? How does it affect? يعني أنا لا أرى كيف ممكن يؤثر هذا السلاح النووي على الطبقة الفقيرة. I mean, at the end of the day, it is also science. It is also science. So it is being taught in the universities and colleges. We have scientists who are doing the research on nuclear energy. So, يعني هو أيضا باب من أبواب العلم. رجاء من المتداخلين لا تكون بطريقة النقاش والإجابة بعد السفير بطريقة اللي يجاوب عليه لأنه عندنا 10 مداخلات وآسف ما أقدر آخذ أكثر لأنه. no, I must compliment you on your understanding of India. أحب أن جنابك على though I do not agree with your observations. ولكن لا أتفق مع جنابك على هذه الملاحظات. First is democracy. I think democracy was successful in India mainly because of the leaders we had like Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, Sardar Patel. أعتقد أنه نجاح الديمقراطية في الهند كان أساساً بسبب القادة اللي تمتع بها الهند من جواهرلال نهرو وغيره. أعتقد أنه نجاح التجربة الديمقراطية في الهند يعتمد أساساً على القادة اللي كانوا في الهند منهم جواهرلال نهرو ومهاتما غاندي وغيره. You see, the democracy was introduced in India by the British. الديمقراطية قدمتها بريطانيا في الهند إلى The British form of parliamentary system. النظام البرلماني البريطاني. Before that, in India, basically we had aristocracy. We had the kings who were ruling the countries. وقبل ذلك كان اللي يحكمون البلد هم الملوك. But at the same time, even during the time of many of the kings, the village councils were local councils which enjoyed a lot of powers. ولكن حتى في فترة حكم الملوك كان هناك في القرى المجلس في القرية كان يتمتع بالكثير من السلطة. So you can say the modern version of democracy was introduced by the British. وعليه ممكن أن تقول إنه النموذج الحديث من الديمقراطية قدمتها بريطانيا. And then it was modified to suit the local conditions. وتم تعديله لكي يناسب الحالة المحلية الموجودة. You are talking of the system. In India, when we stay a state, it is something like your muhafaz. إن تكلمنا عن الولايات. عندما نتكلم عن ولاية في الهند وكأنه نتكلم عن محافظة مثلا في بغداد. في العراق. The wilayah, it has a local government which is elected by the people. وهذه It الولاية. has a chief minister. It has a council of ministers. هذه الولاية لها هيئة إدارية تتكون من الشخص الإداري الرئيسي اللي يدير المكان ووزراء تحت يده. And then the Mintaka Aklimiya, they are governed by the central government, by the federal government. والمناطق الإقليمية يتم إدارتها من قبل الحكومة المركزية. Now, the powers between the provincial government and the federal government is very clearly defined in the constitution.
السلطات اللي موجودة بالسلطة عند حكومة الولاية والحكومة المركزية يتم تحديدها في الدستور. In the constitution it says which has more power in what subject. والدستور هو اللي يحدد من هو من الحكومتين له الكلمة الأعلى في الموضوع الفلاني. For example, law and order. مثلا موضوع القانون والنظام. It is a state subject. هذا موضوع يخص الولاية. The federal government cannot interfere in the subject in the state. لا يمكن للحكومة المركزية أن تتدخل في هذه النقطة. The only option for the central government is if the condition becomes very, very bad and if they feel the state government is not able to govern the state. الحكومة المركزية إذا شافت أنه الوضع وصل إلى مرحلة جدا سيئة في هذه الولاية في ولاية معينة بحيث لا يمكن السيطرة عليه. Then it can dismiss the government. فالخيار هنا هو أن يتم إعفاء الحكومة مع الولاية. But it has to go to the parliament for approval within 30 days. ولكن يجب أن يذهب هذا إلى البرلمان ويجب أن يوافق عليه البرلمان خلال شهر. And even if the government is dismissed, within 6 months new elections have to be held. وعندما يتم إعفاء حكومة من يعني حل هذه حكومة الولاية خلال 6 أشهر يجب أن تكون هناك انتخابات وتأسيس حكومة جديدة. Now the third is on the development in the country. بالنسبة لموضوع التطور في البلد. See the fundamental difference between India and China. الفرق الكبير الأساسي بين الهند والصين هو is that in India we have free and entrepreneurship. The businessmen, they are free to do business. إنه بالهند رجال الأعمال لهم الحرية والحق أن يقومون بأعمالهم الخاصة. While in the case of China, it is state companies which are supporting the growth. بينما في الصين كل الشركات هي شركات تابعة للدولة وهي اللي تساهم في مسألة التنمية. If you look at all the big Indian companies, all the companies are in the private sector. إذا تنظر إلى كل الشركات الهندية الكبيرة هي شركات في القطاع الخاص. If you look at Tata's, for example, it's 100% private sector. مثلا شركة تاتا 100% هي قطاع خاص. And their annual turnover is more than $150 billion. والمدور المالي لهم في السنة يصل إلى $150 مليار. If you look at the Reliance Industries, they have a refinery which is refining more than 3.3 billion barrels a day. Reliance refinery. أكو شركة اسمها ريلاينس مختصة بالمصافي. هذه الشركة their market, their turnover is more than $150 billion. It's a purely private sector company. أيضا المدور المالي السنوي مالتهم حوالي $150 مليار. Most of the growth in India is because of the private sector. الكثير من يعني نسبة النمو في الهند هو بسبب شركات القطاع الخاص. What the government did was it removed many of the rules and regulations, made it easy to do business. ودور الحكومة هنا كان في أنه أزالت الكثير من المعوقات أمام هذه الشركات لكي تستطيع الشركات القيام بعملها. I mean, if you look at airlines, the government airline has been running on a loss, but there are 6 private sector airlines which are running in India. إذا تنظر إلى مجال الخطوط الجوية، الدولة تمتلك شركة واحدة فقط، بينما هناك 6 شركات خاصة للخطوط الجوية. Yes, it is true that there is an increasing difference between the poor and the middle class, and the middle class and the rich. نعم صحيح، يوجد هناك فرق كبير بين الطبقة الفقيرة والطبقة الوسطى والطبقة الغنية. That is why government is also introducing special programs to take care of the poor people in the country. ولذلك ترى أن الحكومة الآن تقوم بالكثير من البرامج الخاصة لتحسين حال الطبقات الفقيرة. أتمنى على المداخلين أنه يكتفون بسؤال واحد رجاءً لأنه ما يكفينا وقت طبعاً. فراح نضطر نعتذر من الأخير. الزميل ضياء بسم الموسم. ما هي أبرز معوقات الشراكة ما بين الحكومة العراقية وما بين الهند على مستوى الأهالي؟ هناك زيارات وهناك يعني نوع من التبادل التجاري وفي مجال الصحة والتعليم بين العراقيين والهند، لكن أشرت إلى
وجود معوقات مع الحكومة العراقية فيما يخص العقود وإبعاد الشركات الهندية، هل من الممكن توضيح هذا الجانب؟ ثانيا معدل شراء الهند للنفط العراقي، هل هناك أرقام معينة في أي تسلسل يأتي العراق في هذا الجانب؟ هل هو رقم 1 أم 2 أم 3؟ الهند تعتمد على النفط العراقي إلى أي درجة؟ وشكرا. دكتور كان الحقيقة استجابة للأخ عباس بالاختصار عدة أسئلة كان عندي، أحدها على الوضع في كشمير، ثانية عن المسؤولية التاريخية للهند حول باتجاه بنغلاديش بعد انفصالها عن باكستان الغربية والباكستان الحالية، عن مكاتب إكمال الدراسة الموجودة المنتشرة في بغداد في الهند ومصداقيتها ووضع آلية للتأكد من وضعيتها، لكن هذه إن شاء الله نأجلها إلى لقاء مقبل. السؤال اللي الآن بصدده هو حضرتك ذكرت أنه طائفة أنه منصب رئاسة الوزراء في الهند هو من حصة طائفة السيخ، ونعم كانت موجودة على الشاشة هذه المعلومة. إذا كنت من حصة طائفة السيخ، ومعلوماتي المتواضعة أن السيخ هم طائفة من الهندوس ولكنها فرقة متشددة، فهل أن إسناد هذا المنصب الحساس واللي هو أهم منصب سياسي في الهند إلى طائفة السيخ هل هو نوع من المحاصصة؟ وهل إذا كانت محاصصة فمدى انسجامها مع الديمقراطية المعروفة عن الهند؟ وشكرا. جميل جدا. الأستاذ صالح حمودي. I think Iraq is still looking at old India. It has not understood the new India. أهم المعوقات للشراكة بين البلدين هو أنه العراق ينظر إلى الهند القديمة وليس إلى الهند الحديثة. I mean, as I mentioned, when I see in many ministry tenders, for example, they say no Indian product. So I feel surprised. And I think it is because they don't know what is happening in India. يعني في كثير من المناقصات اللي تطرحها الدولة، يعني الحكومة العراقية يشوف أنه واحدة من الشروط أنه لا تجيب المنتج مالتك أو المواد اللي تشتريها من الهند. فيعني أنا أتفاجأ من أشوف هذا الشيء. Just to give an example, last month the Prime Minister of China had come to India. He went to meet Indian private sector companies in Bombay. المثال اللي يجيبه هسه انه الشهر الماضي رئيس وزراء الصين زار الهند وذهب للقاء الشركات الهندية الخاصة. And he invited Indian companies to come and invest in China. وهو اللي دعا الشركات الهندية أن تأتي إلى الصين وتستثمر في الصين. So I think that speaks of the power of the Indian private sector. وأعتقد أنه هذا مثال يعني بحد ذاته يتكلم عن مدى قوة القطاع الخاص في الهند. But you should remember that money goes where it is welcome. ولكن يجب أن تتذكر دائما أنه الأموال تذهب إلى حيث تكون مرحب بها. Now, the other question which you mentioned about the Prime Minister, no, we don't have a quota system in politics. بالنسبة لمنصب رئيس الوزراء ما عندنا نظام محاصصة. In politics ما في quota. في سياسي ما في quota. من حيث يعني من مواقع السياسية. لا بالمواقع السياسية لا يوجد محاصصة في الهند. If you are a successful politician, you win the election, you become a minister, become a prime minister. إذا أنت سياسي ناجح راح تقدم في منصبك وراح تصير وزير وبعدين تصير رئيس وزراء. If you are not successful, tough luck. So we don't have a quota system that, nothing like that in the election. لا يوجد نظام محاصصة. طبعا نؤكد دائما ان الاراء التي تطرح من قبل الجمهور الكريم وان كانت اراء كريمه ومحترمه لكنها لا تمثل المعهد العراقي الفارقي. حمودي بعد الاستاذ محمد الحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نشكر الدكتور عمر حمودي على إتاحة هذه الفرصة، ونشكر سعادة السفير على هذا الإيضاح الجميل اللي تقدم به. أكو نقطة واحدة بس ما حكى لنا عليها السفير، وهي القوانين الهندية اللي
ثانيه او اخذ فيزا ثم ياتي المرافق له قدم بعد فيزا، احد الموظفين يقول له اوكي مو مشكله روح سوي المعامله وتعال قدم. الموظف الاخر يتعامل تعامل جدا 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 مو انساني مع احد المواطنين، كان رجل شيخ كبير، يعني انه ما يعطي فيزا لانه صار بعد قدم الفيزا بعد ما قدمت المريضه له، فكان يقول له روح قدم فيزا سياحيه. اولا فيزا سياحيه تقدمها 15 يوم، احنا نعرف انه انتم عندكم الحكومه الالكترونيه، هاي التاخير بالفيزا السياحيه مثلا 15 يوم او اكثر. اليوم العراقيين بصوره عامه بسبب تغيير النظام الان اصبحوا في وضع مادي جدا جيد، يروح الى الهند من اجل ان سياحه مثلا، يصرف امواله، ما يروح يشتغل بالهند او يعمل اي شيء بحيث انه يكون هناك معوقات هاي شغله اولى. شغله ثانيه، انا صارت وياها نفس العمليه، اختي مريضه جدا وقدمت فيزا، انا عندي باسبور بريطاني، فعبالي انه ادخل الهند بدون فيزا. سالت بعد ما قدمت الفيزا، هي سالت انه باسبور بريطاني يحتاج فيزا؟ قال لها لا، العفو يحتاج فيزا، لازم تقدم على فيزا. فجيت انا اليوم استلمت الجواز وقدمت على الفيزا، ايضا الموظف قال لي روح سوي المعامله وسويتها ورجعت، قال لي الموظف الثاني ماكو فيزا، انت لازم تقدم فيزا سياحيه، وهي وضعيه الحاله الصحيه ما تسمح ننتظر 15 يوم او 20 يوم لحد ما يعطونا الفيزا. هاي الشغله الثانيه. الشغله اللي حبيت اقولها انه ارجوك الاختصار رجاء. اي بس لا خلاص بس هاي الشغله. بس شغله مقابله المسؤول، يعني هذا الشيخ اللي كان يتكلم معه الموظف قال له بس بدي اشوف القنصل، قال له انت منو حتى تشوف القنصل؟ وكانه المواطن العراقي مو بالمستوى اللي يسمح له يقال في القنصل، بينما احنا بنعرف اليوم اي مواطن سواء عراقي او غير عراقي في اي سفاره من حقه يروح يحكي ويا القنصل اذا كانت في مساله عنده تهتم. وشكرا. هذا الموظف اللي تساءل هندي ولا عراقي؟ مع الاسف عراقي. When did this happen? How long ago was it? Today. Oh. That is too close for comfort. I'm not sure you are coming here today. I'm not coming here, and I'm not sure you are coming here today. Okay. But it's good. See, what I've seen that majority of the applicants don't come to Baghdad. They don't come to the embassy. When I ask people because of the security situation, they don't want to come. أنا شفت الكثير من المراجعين ما يجون للسفارة، ولما استقصيت شفت إنه يعني ما يقدرون يجون بسبب الوضع الأمني. There are very few people who actually come to the embassy applying for visas. بالفعل أكو عدد قليل من الناس اللي يجون للسفارة حتى يطلبون الفيزا. Before I used to receive a lot of complaints because the application was in English, people didn't understand. So I translated it into Arab, the application form if you see. People said a lot of money was being taken. I put the fees in the application form. سابقا كنا نتلقى كثير من الشكاوي لأن كان الابلكيشن مكتوب باللغة الإنجليزية فقط. هسه احنا اللي سويناه انه خلينا ويا الإنجليزية اللغة العربية. سابقا كانوا يقولون ما نعرف ايش قد ندفع. خلينا هسه بالاستمارة الجديدة ايش قد تدفع مقابل كل فيزا. But still I find that some people have wrong information. They say it takes a lot of time to get a visa. Why? Because they are not coming directly to the embassy. They are sending the passport through somebody, and that person is making some money. He's saying it will take 2 weeks, 3 weeks to come to the embassy. So no, it's not in my control. Because if they come to the embassy, they will understand what is the situation, how long it takes. Number one. ولاحظت ذات انه اكو هوايه مواطنين هم نفسه ما يجي للسفاره وانما يقدم عن طريق شركه او عن طريق مكتب، وهذا الشركه والمكتب ياخذ وقت بين ما يودي الجواز، او الشركه يقول انه هذا راح ياخذ وقت. فلو المراجع نفسه يجي يراجع للسفاره راح يشوف ليش المساله تاخذ وقت. Now we found that many patients were taking tourist visas because it was cheaper, and they used to go to India and they used to face problems. شفنا الكثير من المواطنين العراقيين ياخذون فيزا سياحيه ويروحون للهند بغرض العلاج.
ولما يصير هذا الشيء يواجهون مشكلة هناك. Now, the medical visa was specially introduced to help patients. You can stay for a long time in India, undergoing treatment, there is no problem. احنا لما سوينا Visas. السنة الماضية صدرت السفارة 38,000 تأشيرة للعراق. مداخلة أخيرة الطفل السيد مفضل النوري لديه كلمة شكر باللغة الإنجليزية باعتباره هو مولود في الهند. لا مولود ببغداد. بغداد؟ اي بس يتكلم. وصلتني المعلومة أنه مولود في الهند. وأنا أعتذر طبعا كثيرا من السادة الخمسة الذين كان لهم المشاركة. تفضل أستاذ النوري. Your Excellency, Uncle, Ambassador, India at Iraq. First of all, I would like to appreciate Your Excellency to be here and thank Uncle Dr. Hamoudi for this successful meeting. Thank you very much, Mr. مفضل. لا يسعنا في نهاية هذه الأمسية الجميلة إلا أن نتقدم بالشكر الجزيل لسعادة السفير سوريش كيه-5 سفير الهند في العراق على هذه المحاضرة القيمة التي نتمنى أن تكونوا قد استفدتم منها.